خاصة من ساحة التحرير من باب الشرجي منطقتي. والله يحفظ الحشد الشعبي والمقاومة الإسلامية والمجاهدين الأبطال. اللهم انصرهم بحق محمد وآل محمد. اللهم دمر اي واحد يلعب على العراق. امين. علي بن ابي طالب، عيب عليكم، من الشعب تخلصون، من الله شلون؟ الا فتشوا بعلي يسووكم، لا تسوون فرات عني. انتوا كلكم نسل جايين، ما ادري منا ومنا ومنا، وعيب شنبر كان ما عندكم. لك تقعدوا راحه، كل واحد تريلا مال ولد عنده ما تسوى. اصغر وحده بالبرلمان عنده بيت بمليار وربع، مليار صاد. معليش معليش يا بيه، هذول يا عمي مال الابطال المجاهدين وهادي العامري عيسى الغزالي، هادي العامري عيسى الغزالي يطحنكم طحن، هادي العامري يضربكم ضرب، عيسى الغزالي يطحنكم طحن، هادي العامري يضربكم ضرب، عيسى الغزالي. علي بن ابي طالب الا فتشوا الا مسح الا بالموصل الحلقة الاخيرة، وما نعوفكم وما نسافر، باقين بدون خطط اسرائيلية وامريكيه. تسوون دروب وقشقشيه وتسالون امورهم للشباب وتغروهم، كلها ما تاكل. شعب العراقي كلهم ابطال، كل شيء لا تسوون وما يفيدكم، كلها ما تاكل بيهم، شايفين وعايفين وقلبنا خلصان.